Best, the best, the best, the best intro في اليوتيوب. واش قلتوا؟ اهلا حبيباتي، انا كرملاتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم راح يكون foundation. Oui, à chaque fois ما كانش مرة من المرات قلت لكم يعني اذا عندكم كاش question هضروا معايا في ال privé في الانستغرام ولا ما سقسيتوش على ال fond de teint. يسرا شنو ال fond de teint المليح؟ يسرا شنو ال fond de teint المليح la peau grasse؟ شنو ال fond de teint المليح la peau sèche؟ كيفاش نعرف fond de teint يخرج عليا؟ كيفاش نلقى la couleur ديالي؟ En tous les cas اليوم راح نهضروا على foundation. Déjà صورت لكم فيديو على top 10 je pense تاع les fonds de teint اللي استعملتهم، نحط لكم le lien في صندوق الوصف، روحوا شوفوه. واليوم راح نهضر لكم على 6 je pense، عندي 6 تاع les foundations اللي نديرهم اليومات الاخيرة وعجبوني بالبزاف. So اذا يهمكم الامر واذا مازال ما عرفتوش شنو ال fond de teint يخرج عليكم وشنو هو ال fond de teint المليح la peau grasse, sèche, mixte، تبعوا la vidéo للاخر. نبداو باولهم اللي هو هذا تاع Accord Parfait True Match تاع L'Oréal، this one اللي كنت déjà هضرت لكم عليه. Oui, ال éponge راهو مدقلص، mais حبيت نبدا به لانه déjà عندكم فكرة عليه وكنت déjà هضرت عليه. هذا parmi les fonds de teint اللي نستعملهم الايامات الاخيرة وبزاف بزاف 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 بزاف, بزاف شباب. ننصح به اللي عندهم la peau تاعهم اللي تكون sensible, sèche et mixte. Donc هادو ثلاثة هو اللي يخرج عليهم هاد ال fond de teint. علاش؟ Parce que يعطي effet satiné في la peau، يعني ماشي يبينها مزيته ولا يبينها شوية satinée، يعني تبان تبرق. Donc مليحة la peau اللي تكون sèche، و يعطي hydratation la peau 24 heures. Donc هدايا يعطي hydratation la peau 24 heures، so ما يخرجش بزاف على la peau اللي تكون grasse لانه déjà هي à la base مزيته. علاش يسرا قلتي la peau mixte؟ لانه انا عندي la peau mixte ويخرج عليا في فصل من فصل، يعني في اليامات وين تكون la peau تاعي très très sèche نديرو، وفي اليامات وين تكون la peau تاعي grasse ما نديروش. Mais انايا عندي mixte et sensible، du coup ولا يخرج عليا هاد اليامات كي بدا يسخن الحال. كي كنت نديرو في الشتا كان يعجبني، mais دوكا ولا يعجبني plus لانه ال rendu اللي يعطيه في la peau تاعي magnifique. Franchement هذا تاع L'Oréal بزاف شباب. نحط لكم le prix تاعو في l'écran يخرج لكم. بالنسبة la couvrance تاعو، la couvrance تاعو moyenne، ماهوش très très couvrant وماهوش قليل، يعني يدرق لكم à peu près les imperfections تاعكم. Donc نقدر نقول لكم moyenne. Et aussi فيه FPS 10. لو تحبوا تسقسوني، parce que chaque fois تسقسوني على ال numéro اللي نديهم انايا، انا toujours قلت لكم ندي les fonds de teint تاعي في la teinte beige، toujours نروح للون البيج. شوفوا ما تسقسوني هذيك la question تاع يسرا L'Oréal ندي numéro 1 ولا 2، ما نقدرش نجاوبكم على هذا السؤال. الاولى ما نعرفش la peau تاعكم، وثانيا ما كانش fond de teint يتاخذ على حسب ال numéro، على حسب la peau تاعكم البنات. ماشي parce que انت بيضة لازم تدي 1 ولا 2، non. انت بيضاء ça dépend la peau تاعك بيضاء مايلة للصفوريه ولا بيضاء مايلة لل rose. ثاني fond de teint اللي هو هدايا تاع NYX اللي اسمه كانت ستوب وون ستوب. بزاف شباب هذا تاع NYX، franchement j'adore. هذا ننصح به اللي عندهم la peau تاعهم grasse et mixte. نصحش بزاف به للناس اللي عندهم la peau ديالهم مزيته بزاف بزاف بزاف، يعني عندهم مسامات محلولة بزاف لانه شوية يزيد. Mais بالنسبة للبنات عندهم la peau تاعهم grasse ماشي ديك المسامات محلولة بزاف ننصحها بهم. Et هو beaucoup plus يعني اللي عندهم la peau تاعهم mixte. علاش؟ لانه عنده fini mat. Donc هذايا عنده fini mat، ni satiné ni يبرق ni rien du tout. Donc جاي vraiment mat super شباب هذا تاع NYX. درتو صيف كامل وعجبني vraiment، خرج على la peau تاعي. La couvrance تاعو elle est moyenne aussi، c'est vrai ي couvrir كي تزيدوا له زعما على قد ما تزيدوا la quantité على قد ما يعطيكم couvrance vraiment شابه. Donc هدايا ننصحكم به surtout في العراس ولا par exemple عندكم event ولا عندكم مناسبة، rendez-vous. Franchement بزاف شباب هاد le fond de teint. عندي numéro naturel، كيما قلت لكم toujours ندي naturel, beige, donc light، هاد les couleurs اللي يكونوا في الوسط، يعني ما راني من راني مليح، راني في ال neutre. Donc نجو للثالث fond de teint اللي هو this one تاع Maybelline. Donc هذا le Fit Me. Donc هذا خاص باللي عندهم la peau تاعهم normale à grasse، يعني ما يوالمش اللي عندهم la peau تاعهم sèche لانه هو عنده fini mat. بالنسبة la couvrance تاعو magnifique، شابه، naturelle، ماهيش كيما قلت لكم ما تعطيكمش l'effet cakey اللي تنشف la peau بزاف وتبان كي ال plâtre، non pas du tout. À chaque fois نديرو، jamais jamais كي نديرو نعاود في الانستغرام par exemple ندير فيلتر ولا par exemple في الانستغرام ندير. je sais pas ندير les effets هادوك parce que vraiment يعطيني effet شباب في la peau تاعي. Sinon بالنسبة للرقم اللي دايته انايا، دايا 128، اسمه Warm Nude. Alors toujours تسقسوني يسرا شنو الفرق بين le flacon هذاك اللي يجي زجاج en verre وشنو الفرق بين هذا اللي جاي tube. C'est la même chose les filles، donc هذاك تاع ال verre ولا هذا تاع ال tube، c'est la même chose. انا عم بات لي كانت la première fois عم بات لي بلي كاينه différence بيناتهم، بالك هذا 30 مليلتر، الاخر فيه اكثر، mais en fin de compte non، normalement يتباعوا même prix، non، normalement واحد flacon ولا ça dépend، كاين ما يحبش يدير tube. En tous les cas، le Fit Me، il est super، voilà. نجو دوكا ونهضروا على le Vex Pro تاع Farmasi. هذا aussi parmi les fonds de teint اللي تفاجأت vraiment كي استعملتهم. هذا ال fond de teint magnifique، en plus le prix تاعو raisonnable، تصيبوه في الجزائر، تصيبوه partout، donc vraiment شباب هذا ال fond de teint. اسمه هو c'est le Camera Ready، شغل دايرين فلتر، هو اسمه déjà Photo Filtre، voilà، Photo Filtre Technology، et vraiment Photo Filtre Technology. كي نديرو نحس روحي la peau تاعي يعني لابسه un masque، ماشي la peau تاعي انا la peau تاعي جاية شوية فيها les cicatrices، فيها les boutons، mais هو pas du tout، et c'est pour ça نحب نستعملو بزاف les fonds de teint في les vidéos تاعي تاع انستغرام كي نكون ندير لكم tuto maquillage ولا، لانه vraiment نحس la peau تاعي perfect. كي ندير par exemple ال maquillage chargé نحس la peau تاعي perfect. Et d'ailleurs c'est هذا اللي دايرته اليوم، شوفوا شحال vraiment شباب، يخرج سوبر شباب مع الماكياج اللي يكون chargé كي من هكذا et tout، donc vraiment يجي super. La couvrance تاعو top. هذا يعني وحده مثلا عروسه، وحده مثلا خطبتها، وحده رايحة للعرس، donc هذا يخرج لكم vraiment شباب لانه عنده couvrance. هذا يوالم اللي عندهم la peau تاعهم grasse et mixte aussi، voilà، parce que عنده fini ديالو mat، وما يولمش هذا عندها la peau تاعها sèche، لانه راح يزيد ينشفها اكثر و peut-être كاع يبين لها هذاك القشور مثلا، ولا في العرس كي تعرق ولا يبين عندها هذيك الكيكي، so ما ننصحكمش بالنسبة لي عندهم la peau ديالهم sèche. راني دايراتو من 5. شحال الساعة دوكا؟ راهي 1 تاع الليل. عليكم، voilà، والله ما راني زايدة فيه نقطة نقطه، ما راني زايدتها وقاعد كي ما راه. So هذا vraiment شباب، مناسبات ولا يوالمكم. عندي numéro 1، وهذا ما كنتش انا اللي خيرته، pourtant جاني شوية clair ماشي بزاف. كانت la marque هي اللي بعثت لي ال numéro تاعي، heureusement بعثوا لي في ال teint تاعي ال beige et tout، donc جايني ديك هي. ال fond de teint تاع كيكو، اسيت نوريكم من كل ماركة واحد، يعني لوريال واحد، مايبلين واحد، كيكو واحد، فارماسي واحد. هذا ال fond de teint من عند كيكو بزاف شباب، donc هذا يوالم اللي عندهم la peau تاعهم sèche، mixte et normale. كيما toujours نقول لكم ال mixte، في ال mixte عندها حوالها، la peau mixte عندها حوالها. Donc هذا فيه SPF 15، I think، oui، فيه SPF 15. Donc هذا fond de teint fluide illuminateur، franchement بزاف شباب هذا يعجبني. انا نوريكم l'effet تاعو في la peau، ماهوش couvrant، couvre pas du tout، donc بالخف تشربوا la peau et يعطيكم effet très très naturel. On dirait فيه الماء، on dirait فيه الماء وين نشربوا la peau. مليحة ديروه في الصيف، وزيد en plus فيه SPF، donc مليحة ديروه في الصيف. وكما قلت لكم تقدروا، هي من الاحسن تاخذوا رايي، ابليكيوه بيديكم، c'est mieux parce que la peau تشربوا هايل. Donc voilà كيفاش يجي، يعطيكم نفس لون البشرة تاعكم وتانيت شحال شباب. Donc هذا مليح كي تكونوا دايرين مثلا make up، no make up. وختامها مسك، راح نجي نهضر لكم على هذا تاع فيشي Derma Blend. Donc هذا Derma Blend، yes، هذا fond de teint correcteur. هذا les filles اللي عندهم la peau ديالهم فيها بزاف les imperfections، فيها بزاف les boutons، فيها بزاف les cicatrices، مضروبين مثلا صار لكم accident، عنده واحد ال couvrance، oh my God. Déjà دوك نوري لكم une partie في اليدين تاع قط اي هاد القطرة تقدر دير لكم كاع le visage تاعكم. Donc هذا ما كان له كامل تكثروا منه، franchement هذا magnifique. كنوريه لنا نهار l'événement، donc انايا كنتش نعرف هاد la marque، نهار l'événement وراوها لنا، franchement top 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 هاد ال fond de teint. شوفوا شوفوا غير قطرة كيفاش، oh my God، شوفوا غير قطرة منه. شوفوا الفرق بين هنا وهنا، لدرجة انه يغطي لي même الشعر اللي في وجهي. Oui، يغطي لي الشعر اللي في وجهي. انا juste malheureusement نهار هذاك la dame ما عطاتنيش même le teint ديالي، عطاتولي un petit peu foncé، donc j'ai bronze. هو اصلا عطاتني 45 gold، so عطاتني شوية couleur رايحة vraiment لل gold. كون عطاتولي beige gold ولا حاجة كيما كيجيني سوبر شباب، mais انا c'est pas grave. ساعات نحب ندير ماكياج وين نبان bronzée un petit peu، parce que كاين ماكياج كي ديروا le teint تاعكم شوية bronzé يبان سوبر شباب، donc نديرو في هذيك الاوقات. Mais sinon la couvrance تاعو واو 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 واو. En plus قالت لنا la dame بلي استعملوه في السينما beaucoup plus، je pense، حسب واش نتفكر، يديروه في السينما باش الممثلة تبان عندها la peau تاعها سموثي هكذا صافيه، ما عندها والو. Donc vraiment بالنسبة للعرايس ثاني aussi، بالنسبة اللي عندكم événement، عندكم rendez-vous important ولا، ننصحكم. En plus يقعد 16 في la peau تاعكم، ما يبوجيش، et vraiment ما يبوجيش. وننصح به اللي عندهم la peau تاعهم grasse I think، parce que عنده l'effet تاعو mat. وهذا وين تصيبوه في les pharmacies. Je sais pas شحال يدير، واقيلا يدير 20 اورو، يعني بدراهم من 400,000. Mais كيما قلت لكم juste قطرة منه تقدر دير لكم la peau تاعكم كامل. نشفى عليها، كانت معايا وحده تونسية تعرفت عليها النهار هذاك في l'événement، وقالت لي un tube كيما هكذا قعد لها عام وهي دير منه. En plus هنا كاتبين 12 mois، donc يقدر يقعد لكم عام من تاريخ الفتح، donc vraiment يشد لكم bien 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 bien. تقدروا ديروه شتاء، صيف. Je sais pas لا فيه SP، je pense فيه SPF، I think فيه SPF عفسه. Mais en tous les cas هاد le fond de teint راح نزيد نعاود نشري منه، وهاد المرة نشري ان شاء الله الرقم الصحيح la peau ديالي. هنايا شوفوا شحال يدي العروق ما عادش يبانوا يا ناس، لك هنا العروق لك هنايا، donc يعطيكم effet vraiment naturel وما تبانوش دايرين fond de teint بزاف، mais quand même يغطي لكم كلش. Voilà بالنسبة لهاد ال fond de teint، قلت لكم لدرجة انه يغطي لي الشعر. Et voilà حبيباتي، بالنسبة للفيديو تاع اليوم، j'espère يكون عجبكم، j'espère نكون فتكم ولو وحده ولا زوج منكم، parce que à chaque fois قلت لكم تجيني هاد la question: يسرا، fond de teint la peau sèche، fond de teint la peau mixte، sensible. Donc j'espère نكون جاوبتكم كاملين. Toujours كيما نقول لكم انايا اي حاجة تخرج عليا ماشي شرط تخرج عليك انت تانيت، وحاجه تخرج عليا انايا ماشي شرط تخرج حاجة تخرج عليك انت ماشي شرط تخرج عليا انايا. كل وحده la peau تاعها، كل وحده تعرف كيفاش تتعامل مع la peau تاعها، وكل وحده واش يخرج عليها. So انا عطيت لكم الحوايج اللي خرجوا عليا والباقي عليكم نتوما. Voilà، ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، نحبكم بزاف، بوسه كبيره، وان شاء الله نعاود نرجع لليوتيوب بقوة بقوة بقوه، لانه صراحة الايامات الاخيرة فشلت على اليوتيوب لاني ماش نلقى تفاعل كيما زمان، ما مش نحط les vidéos كيما زمان. En tous les cas ان شاء الله نديروا قاعدة في اليوتيوب ونقصروا عليها bien. OK، allez، نحبكم بزاف et bye bye.